تسمي كيما تحبي. اعطيني اسم. تسمي لامين. لامين. لامين هو اسمك الحقيقي ماشي هذا هو. هاي البطاقة تاعو دوك ننشرها لك، هاي البطاقة تاعو دوك ننشرها لك بعد الفيديو، نشر لك البطاقة تاعو، نغطي له وجهه ونغطي له اسمه كما اتفقت معاه. هاي ليك le contrat travail تاعو اللي من المديرية تاع الحملة، ثاني ننشر لك نسخه منه كيف كيف، ولكن نغطي له اسمه نغطي له كذا، هذا هو اصل الاتفاق بيني وبينه. Bon بسم الله، السلام عليكم لامين. وعليكم السلام. Ça va خونا لاباس؟ Ça va الحمد لله، تاك مليح. والله غير الحمد لله. الحمد قول لي لله. لامين، نعم. واش تعرف على الذباب الالكتروني؟ اللي احنا نسموهم ذباب الكتروني. انتوما تسموهم ذباب الكتروني، هما سموهم comité manager. سموهم comité manager. Exactement. انت كنت واحد منهم. انا كنت واحد منهم، كانوا عندهم trois groupes travail. بالعقل بالعقل، روح بالعقل، نبداو décortiquer الحكاية بالعقل. انتيا كنت واحد من الذباب. Exactement. صح. شحال خدمت ذباب؟ خدمت واحد 20 يوم هكا. 20 يوم. صح. ايوا. وين خدمت؟ كنا نخدمو في حيدرة في la colonne، في واحد ال bâtiment تما اللي كانوا déjà معلقين تصاور تاع بوتفليقه تما مع الدخلة ولا في bâtiment. ال façade تاع ال bâtiment. صح. OK. في ال bâtiment هذا اللي كنت خدام فيه. Recrutاك واحد، عيط لك واحد. عيطولنا، recrutit normalement. عيطوا لنا، شكون عيط لك؟ Non، انا رحت على اساس صاحبي اللي قال لي اروح تخدم. صاحبك قال لك روح تخدم. أيوا. شكون هذا صاحبك؟ Bon هذاك نخليوه في l'intimité، مانيش مانيش حاب. حاب نقول. صح. Exactement. هذا صاحبك عيط لك في تليفون قال لك روح تخدم. اروح. صح. واش تخدم؟ كي عيط هما لك كانوا في الاول قالوا لنا بلي كنجريو la page. تجريو la page تاع واش؟ تاع الرئيس عبد العزيز بوتفليقه، نجريوها نشوفوا المنشورات par exemple تاع les insultes في les commentaires هذوك نحيوهم. هذا واش قد اتفقنا عليه في الاول. صح. على اساس هذا الاتفاق شحال قالوا لك تخلص؟ قالك تخلص 4 ملايين الشهر. المادة 4، تعويض يدفع للسيد تا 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 تا، تعويض مقدر ب 4 ملايين للشهر، والتعويض يتضمن مصاريف السلة والنقل. Transport من عندهم والعشاء من عندهم. العشاء من عندهم. Exactement. صح. كنت تخدم في هذه حيدرة. في حيدرة. صح. OK. وقتاش la date اللي بديت تخدم فيها؟ بديت نخدم في 22 février، on mentionné même في ال contrat. انا م lancé 20 فيفري. حنا بدينا 20 فيفري. انت بديت في 22 فيفري. 22 فيفري تبدات officiellement. ال bâtiment اللي كنت تخدم فيها قلت لي فيها 3 étages. كانت 3 étages من الفوق و 3 étages من التحت. ثلاثة من الفوق، عيط شوية برك باش يسمع. ثلاثة من الفوق وثلاثة من التحت. صافي فيها six étages. ثلاثة sous-sol وثلاثة فوق السطح. Exactement. OK. انت كنت تخدم في واش من niveau؟ حنا كنا نخدمو في troisième sous-sol. Troisième sous-sol. اللي فوقك واش كاين؟ كانوا deux bureaux واحد اخرين بصح ما تشوف والو من الداخل. ما تشوف والو. Exactement. صح. العباد يدخلوا له عيبات بصح ما بالكش شكون هذوك العيبات، وما تشوفش واش كان يصير الداخل. ما تشوفش كاع. على بالنا بليك معمر blindé ب les PC الداخل، حاجة sophistiquée بصح ما بالكش واش كان يخدموا الداخل. ما على بالك. حنا كنا في ال dernier rez-de-chaussée. وشنو التعليمات اللي كانت عندكم انتم؟ Bon في الاول كانوا يطلبوا لنا نفتحوا des faux comptes، سواء اسم طفله ولا اسم ولد، وعطاونا des pages bien précises نتبعوهم. Comme؟ Comme la page تاعك انت، la page تاع لطفي، زيد. تاع امير ديزاد، زيد. كان One Two TV Viva l'Algérie، راديو تروتوار، زيد. المنشار، زيد. سوا تاع النهار، les pages اللي vraiment عندهم l'influence. النهار ثاني كنتو تتبعوها؟ واش ديروا لها النهار؟ شوفوا كاع واش كانوا ي publier. تشوفوا شي publier ولا ت commenter لهم؟ كنا نشوفوا شي publier في الاول، la première semaine on récoltait les informations. استسقاء المعلومات. Exactement. تما ما دير والو في ال page، لا ت commenter. والو. لا في الاول ما commenter وما نديرو والو. OK. نجبدو les informations نحطهم dans un dossier Word. من تما نبعثو لهم، هما يجي récupérer par flash disque ويدوه لل bureau تاعهم، من تما يبدا يحوسوا هما واش ديروا خدمتهم، ما عبالناش واش كانوا يديروا فيها. ما بالكش كانوا يديروا. Non. صح. هذه السمانه الاولى، السمانه الزوجة واش وليتو تخدموا؟ السمانه الزوجة ce qu'on faisait on commentait. نهار بدات المسيرة تاع 22. بديتو ت commenter. تما بدينا commenter، قالوا لنا soi-disant calmer الحال. كيفاش ت commenter؟ واش تقول؟ Commenter بلي زعما voilà ما لازمش بوتفليقه يتنحى، لازم يبقى، خاطر هو quand même دار البلاد، سقم البلاد، دار هادي ودار شغل تهضر على les bienfaits اللي كان دايرهم بوتفليقه Les للبلاد. commentaires هادو مكتوبين يكتبوهم لك ولا انت تكتب من راسك؟ Des fois يعطونا هما une liste de commentaires اللي كنا لازم ن commenter بيهم، et après حنا لينا نجيريو les commentaires تاعنا. صح. ومن بعد وقتاش ولات المرحلة تاع ت commenter وتسبوا الناس؟ لا، بدات في la deuxième مسيره اللي بدات. Deuxième مسيره. من بعد deuxième مسيره، généralement وقتاش بدات؟ نهار publiات la vidéo تاع policier. اللي فسخ la bombe lacrymogène وبدا يضرب على les gens. صارت فيديو هذه، من تما خيروا عباد اللي كانوا لداخل، داروهم spécialement يكومونتي غير تطيح في les pages bien précises، la page تاعك، la page تاع امير ديزاد، تاع لطفي، تاع انستينا، 1 2 3 viva l'Algérie. كانوا عندهم des pages bien précises، هادوك généralement اللي عندهم l'influence ومعروفين في la scène algérienne. هادو زعما تكومونتي وتسبوهم؟ اه، تسب، soit تسب la personne اللي كانت publier، soit تسب تاني الغاشي اللي كان يكومونتي. صح، انت شحال سبيت من واحد؟ انا ما كنتش نسب، انا كنت خدمتي non. سيو نهضروا الصح. هاك معايا، سيو نهضروا الصح. اه لا، انا قلت لك جيت لي انا نهضر لك، تما نهضر واش كاين كاع. انا شوف، هما الداخل كانوا في côté arabe، côté francophone. تما عباد كاين اللي كومونتي بالعربية وكاين اللي كومونتي بالفرنسيه. اه exactement، ويتبع les pages اللي soit arabes، يتبعوا les pages en arabe. تما انت كنت في الفريق اللي تتبع الناس المعربين. exactement. وكان كاين فريق يتبع الناس الفرنسيين. exactement. صح، OK. انت كي كنت كومونتي وتسب، par exemple les commentaires اللي كنت تسب بهم؟ non، انا ما كنتش نسب، خاطر قلت لك خيروا عباد ربعه ولا خمسه، دارهم spécialement يطيحوا تما هادو. واش كنت كومونتي؟ هما كي كانوا يطيحوا، انت واش كنت كومونتي؟ كنت تخلص باش ما دير والو؟ non، انا كنت نريكونتي les informations، par exemple جميع واحد يدير live. تما نجبدو شكون يدير live، شحال لحق ال live تاعو، شحال les commentaires، les partages اللي عنده. كي يكون par exemple un groupe ولا حاجة من عباد حابين يديروا par exemple une manifestation، لي بروغراميو حاجة كيما تاع العصيان المدني، كنت ندخل داخل ونبدا نجبد les profils تاع الناس اللي كانت انفلونسي لداخل. اللي زعما تانفلونسي العصيان. exactement. ومن بعد كي تجبد، لما تمدهم؟ نديرهم dans un document Word. ولما تمدهم؟ واللي كان حاكمنا parce que شكون كان حاكمكم؟ وما تعطيني اسم. كان عندنا des chefs de groupe، انا كانت حاكمني الطفله. واش يسموها؟ يعيطوا لها ايمان. تعرف تصويرتها؟ نعرف، لو كان نشوفها كتصويرتها نوين. صح، عندك نيمروها؟ non، ما عنديش. كان عندي ال numéro تاع وحده اللي كانت supérieure عليها واللي بعثوا لك في la page. عندك numéro تاعها؟ ال numéro تاعها ننشروه. تحب ننشرو، نشرو خويا. صح، ال numéro تاعها ننشروه. صح، تما الوظيفة تاعكم كانت كيفاش تبدلت الوظيفة تاعكم؟ الضربة الاولى جابوكم، قالوا لكم يا ودي ريكولتيو لنا les infos. exactement. ومن بعد deuxième étape، يا ودي كومونتيو لصالح بوتفليقه. troisième étape، يا ودي سبوا الناس. وسينياليو الناس. exactement. هكذا. منها صارت la page تاع امير ديزاد، كانوا بدونا vraiment كاع سينياليو تما، كاع كانوا سينياليو فيها. كانت équipe تسينياليها؟ اه. par instruction؟ par instruction تسينيالي. وال page تاعي عطاوكم instruction تسينيالي؟ اه، la page تاعك كانت visée باش يسينياليوها. وكانوا حابين يدوها لك. وعلاش ما دوهاليش؟ بالك ما قدروش يدوها لك. وعلاش قدروا يدوا تاع امير وما قدروش يدوا لي تاعي؟ non، امير علاش؟ دوك نفهمك امير علاش، parce que امير شغل كيما يقولوا لحقت وين y avait les trois shifts، تاع الصباح، تاع العشية وتاع الليل، c'était tout le monde qui signalait au même. تسمى امير كان priorité. كان امير كان priorité، premier اللي كان يفيزيو عليه كان امير. كان امير، كان ثاني في هذاك الوقت رشيد نكاز. même نكاز؟ اه. رشيد نكاز انا كنت سينياليو. اه، رشيد نكاز كانوا يسينياليو له، كان يطيحوا له بزاف les commentaires. ويطيحوا له؟ اه، يطيحوا له normal، عادي عادي. واش زعما انتم هكذا الداخل، واش كنتوا تحسوا رواحتكم رجال؟ واش تحسوا رواحتكم؟ ما نكذبش عليك، la plupart اللي جابوهم لتما ما جابتهمش الخير اللي جابوهم لتما. واش جابهم؟ la plupart c'était des étudiants l'université اللي كانوا يعيشوا في la résidence، باينة تاع جابوهم دراهم، يكذب عليك. واش من دراهم يعطوك؟ n'importe quel اللي كنت تهضر معاه تما الداخل يقول لك دراهم، جات على جات دراهم. بصح 4 ملايين، واش من دراهم 4 ملايين؟ هما بالك كانوا يشوفوها دراهم، هما عندهم بالك يشوفوها دراهم. هما ماهوش من الناس تاع Alger، la plupart كانوا تاع برا، تما تجي la résidence، que ce soit بنات ولا دراري، كانوا بنات. كانوا بنات الداخل. صح، OK. تما 4 ملايين، انا ما نشوف، ما نقولكش ماهيش دراهم، هو دراهم، بصح مقابل الشر اللي كنتوا ديروا فيه ما عندها حتى قيمه. انا ما نكذبش عليك، صح في يامات الاولين ما كنت نحسب بها والو، bon، des informations récoltées normal، mais من بدات هذيك تطيح وبدات les signals، ما حسيت روحي من الداخل ما كنتش مهني في راسي، قاعد نقول toujours، قاعد نقول واش راني ندير، واش راني ندير، واش راني ندير. ومن بعد تما صرات وين كان لازم ندير عفسه باش نخرج. واش درت باش خرجت؟ انا قالوا لي ما خلوكمش تخرجوا، même pas تحب démissionner ما يخليكش démissionner. انا ضربت واحد للداخل باش خرجت. هكذا كي قلت بلي ضربت واحد الداخل ما عرفوك انت شكون. خليهم يعرف. اما حيت عرفوك انت شكون، علاش ما خلوش وجهك يبان؟ ايوا ما بالهمش parce que كنا في زوج نضربوا الداخل. بصح donc انت ما حيت ضربت واحد الداخل. انا le conseil تاعي باش نعطو plus de fiabilité لهذا الفيديو. لا، راك عطيت معلومه. لا، ما معلومة. حبيتش، على جال كاين عباده ما يشوفوا، ماهيش حاب يشوفوني شكون. ولاد حومتك؟ لا، ولاد حومتي ولا يما ولا اي. هذا اللي ماكش حاب. ايوا. ما j'aurais aimé تاني يبقاو يبان وجهك pour plus de fiabilité la vidéo، mais يبقى رايك كما يبقى رايك. voilà. صح، انتم كنتوا تخدموا الخدمة هذه. دوكا انا واش راني حاب نفهم déjà الاولى كنتوا trois shifts، هذه المعلومة عندي. trois shifts. shift تاع 8 تاع الصباح للزوج. الزوج. shift من الزوج للثمانية، shift من 8 للزوج تاع الصباح. Shift شحال كان فيها؟ كانوا فيها نقدر نقول لك واحد 50 60 بنادم. shift تاع الصباح؟ shift تاع الصباح. انت واش ولا من shift كنت تخدم؟ انا كنت نخدم تاع الليل. من 8 للزوج؟ اه، 8 زوج. اللي صورتها انا. Normalement. الفيديو اللي حطيته انا شفته. اه، شفناه كاع، شافوه وكاع signalaو هذيك الفيديو. Signalaوه. ايوا. صح، في الفيديو هذيك كان بنادم لابس الاحمر هكذا مغطي راسه وكان كذا، تعرفهم العباد هذو؟ خدموا معاك shift تاعك؟ مانيش شافي، باش نقول لك مانيش صح، شافي. معليش، انت كانت عندك superviseur طفله. هاد الطفلة دوك نحطوا ال numéro تاعها ونطلبوا من الجهات الامنية تمشي. انت par exemple راك هدرت معايا اليوم، اذا par exemple كاين وكيل جمهورية ولا قاضي تحقيق راجل وحب يحقق في الموضوع او يستدعيك كشاهد باش تهضر على الشيء اللي كانوا يديروه، ما عندكش مشكل فيها؟ ما عنديش. ما عندكش مشكل؟ ما عنديش. يعني توجه نداء لاي وكيل جمهورية انه يعيط يستدعيك، اذا استدعاك نعطي له اسمك ولقبك عادي وتروح تحقق ويسمعك وكلش، لانه الفعل هذاك فعل خطير جدا اللي داره. انا على بالي بلي حبيت ولا كرهت، انا جاوني بزاف منكم وبزاف ناس منكم يقول لك حنا زواوله، حنا دانا الشر. ما انا ما نشوفش باللي اللي يديه الشر يدير عفسه كيما هذيك، ولكن راك معايا. Mais معليش، انت خونا حبست. حبست، علاش حبست؟ ما حملتش، ما ما نكذبش عليك. ما حملتش. شغل كانوا يذلوكم ولا كانوا يتعاملوا معكم Non. مليح؟ كانوا يتعاملوا انتيك معانا. وشنو انا لما حملت، c'est que نهار بديت نشوف هذاك les vidéos تاع المظاهرات وكاع، قاعد نقول للداخل واش راني ندير، شغل كيفاش انا 40 مليون جزائري او يدافع على البلاد هذا وعلى حقوق البلاد باش تسقم البلاد، راني نخدم في هذه الخدمه. شغل ما حسيت contradiction الداخل بيني وبين روحي. انت واش المستوى عندك؟ عندي la licence. La licence؟ نعم. واش من licence؟ عندي la licence sport. خدمت؟ Jamais خدمت؟ Jamais خدمت. Jamais خدمت. اه. اول خدمة كانت هذه؟ لا لا، عندي خدمة تاني واحدة اخرى. وشنو في ال domaine تاعي jamais خدمت. Jamais. راكي جوزت les concours وكاع، mais راك تعرف بلادنا كيفاش الداخل. انت علاش جيت؟ علاش جيتك؟ Parce que ما قدرتش نخليها في قلبي، تما كنت لازم نهضرها ونبين الشعب الجزائري واش كان داخل صح. صح. انت عقداش كنت تبدا تخدم؟ كنت نبدا نخدم مع 8 حتى 2 تاع الصباح. الساعة 8 كي تدخل الخدمه؟ اه. على 8 كي تدخل الخدمه، واش كانوا يديروا لكم؟ Bon، نهبطوا نتعشاو. اه، غير تدخل تعشى؟ اه، طاحت. تعشى في réfectoire؟ اه، عندهم ال quatrième sous-sol تاع تعشى فيه. واش كانوا يعشيوكم؟ Bon، كان عندهم un traiteur تما، كل نهار واش كانوا يجيبوا العشاء. ماكله مليحة ولا؟ اه، حاجة مليحه. Par exemple؟ وعندها كانوا يجيبوا لهم c'est des boîtes فيها، ça dépend، كل خطره الروز مع واسمو soit du poisson ولا la purée مع اللحم ولا اي حاجه، des salades variées. شكون كان يجيبك للبيرو؟ كان transport. Transport طوموبيل ولا transport كبير؟ Non، c'est un fourgon. Fourgon. اه، مرسيدس. Fourgon مرسيدس. ايوا. اه، هو اللي يجيبك. شكون اللي كان يجي يجيبك في الدار؟ يرفدك من لحومتك ويعاود شكون اللي يديك كان حتى يديك؟ الماء، هما les chauffeurs يجوا عندك يرفدوك. تصويره في ال fourgon؟ ما كانش اللي يطلع في ال fourgon ما عنديش. مرسيدس وما ما يتصورش؟ عنديش، parce que انا كنت généralement نروح véhiculé، donc rarement وين نروح ب transport معاه. صح. في ال moment اللي كنت خدام كانوا يجوا مسؤولين؟ ما كانوش يجوا مسؤولين؟ لا، شفا النهار يامات الاولين كان جا سعيد، سعيد. سعيد؟ بوتفليقه وحداد. تعرفوا انت سعيد بوتفليقه؟ اه، خو بوتفليقه. صح، كي جا واش دار؟ جا شغل جا هكا علينا، طلع علينا. هضر معاكم، خمس معاكم، واش دار؟ شغل هضر معانا، قال لنا مرحبا بكم، قالنا يا ولدي ما راكمش ديروا حاجة شغل supernaturelle ولا حاجه، كنت تخدموا خدمة normale، الله ربي يعينكم، وعاود تطلع. حداد جا؟ كان معاه حداد تاني. علي ولا ربوح؟ اللي معروف، اللي هو حاكم، نروح عليه حداد. علي حداد. اللي حاكم l'USMA ولا؟ اه، اللي حاكم l'USMA. اللي حاكم l'USMA ربوح؟ لا، علي. علي. علي اللي باين عليه، علي حداد، هما اللي يعرفوه كاع. زيد، شكون جا ثاني؟ كان تاني على بالي بلي كان certaine période كان يخدم داخلها وليدو. وليدو؟ اه. وليد علي. وليد علي كان تما تاني يخدم. زيد. وخرج parce que نهار بداو واحد الوقت ils ont publié une publication تاع عباد ما تريكريتاوش، وحكاو على هذاك ال sujet وين كنا نخدمو الحاله، alors ce qu'il a fait حبس، ما ولاش يجي. جماعة المخابرات كانوا يجوا، ما كانوش يجوا؟ Bon، كيما قلت لك، y avait trois étages من تحت sous-sol. تما كي تدخل من الداخل عندك des agents sécurité، عندك ورقات تمونسيوني فيها اسم، على قداش تبدا تخدم وتسيني، تما la fiche présence تاعك. من تما تهبط، y a toujours واحد من les agents sécurité اللي يهبط معاك يديك حتى quatrième étage، تتعشى، من تما تعاود تطلع ال troisième. قالوا لي même كانوا التليفونات ينحوهم لكم. اه، نحو لنا التليفون. وين ينحوهم لكم؟ غير تدخل وين كان la salle، ماشي في la réception، غير تدخل la salle وين كانوا les bureaux هذوك اللي نخدموا بهم، les PC وكاع، تما كانت une table تحطها تما، تحط تليفونك obligatoire. Obligatoire. اه، obligatoire. هادشي علاش apparemment كانوا واحد من les chefs تاع النهار، على حسب واش قالوا لنا هما، كان يصور وشدوه، كان يصور واش كان داخل كاع. Alors تما داروا une notion que تليفونات يتنحى وتحطو silencieux. صح. ال shift اللي كنت تخدم فيها شحال فيها واحد؟ قد نقول لك واحد 60 personnes. سمي لي 10. كيف نسميك 10؟ سمي لي شوية منهم، خدمت مع 60 بنادم. Bon، كانوا معايا ثلاثة ولاد امين. امين. ثلاثة اسمهم امين. امين كيف؟ ما قداش نعطيك les noms de famille تاعهم. علاش؟ ما كاش كيفاش نبيعهم ولا حاجة. صح، كون يستدعوك للتحقيق تعطي الاسماء؟ ما في الاستدعاء ما نمدش الاسماء. واش تمد مالا في الاستدعاء؟ انا نشهد بروحي وش كان. تشهد؟ انا نشهد. انا غدوه نريد نرفع دعوى قضائية ضدهم. Est-ce que تقدر انت تروح شاهد اثبات مع محامي؟ اه، نروح. تروح؟ نروح شاهد اثبات معه. تروح مع المحامي؟ نروح normal. صح، علاش راك حاب دير شي هذا؟ علاش راني حاب ندير شي هدايا؟ اولتها c'est que باش نبين روحي، même روحي ليا انا، بلي واش كنت ندير صح، ما كنتش نديرو بقلبي، راك فاهم؟ Parce que هذيك période تحت شغل كيما يقولوا تحت الزقو، تما هذيك واحد لازم ينافيكي على خدمه، لازم نافيكي على مصروفو. Mais لو كان زعما كنت في هذاك ال période انتيك في روحي وكنت بخدمتي الحالة ما نروحش. ما تروحش؟ ما نروحش، ما يعطوني واش يعطوني ما نروحش. كانوا يديروا شوية فتنه، شوية نعارات، يسوقوا باللي الماك راهم هبطوا المظاهرات وباللي راهم حابين ينفصلوا الناس، هاد الحوايج خدمت فيهم انت، ما خدمت فيهم؟ ما فهمتكش. الجهوية زعما، يديروا الجهوية تاع زعما القبائل حبوا يديروا ينفصلوا. Non، هذيك ما كانوش يديروها. ما كانوش يديروها تم فيها تماما ولا انت ما كنتش ديرها؟ Non، ما كانوش يديروها. ما قالت Non. انت شحال عندك من les démissions؟ عندي quand même واحد شهر. شهر، تما راك ما كنتش في la phase الاخرى. ما كنتش في la phase الاخرى parce que هما même هما حبسوها. حبسوها. اه، le truc c'est que normalement كانوا يكملوا، normalement كانوا راح يكملوا مع واسمو حتى les élections تما dernier jour. وصحابك اللي كانوا معك ما كانش منهم اللي حاب يهدر؟ الله ما على بالي، parce que الداخل ما كناش نتعارفوا من قبل، تما هذيك الخدمه. العقلية تاع تعرفت معاهم صغار، بديت تخدم معاهم. هذا ما كان. امين وشكون ثاني؟ كانوا des امين ولا موح ولا ليليا، غادي كانوا عباد، mais la plupart ما كنتش نداسرهم ولا داسرهم. تما ندخلوا نتعشاو، كل واحد مريح مع اصحابه ومع احبابه اللي كنا معاه. مخابرات كانوا يدوروا تما؟ كانوا يدوروا، كانوا عباد الداخل. محرز كان يدور؟ ما نعرفش هذا. هذا capitaine محرز، capitaine محرز هذا يا بالتالي، وتشوف حكايتك كي انت كي ال capitaine الاخر اللي هو يدور تما. هذا محرز انا حكاو لي عليه. كانوا يديروا لكم les briefings؟ حضرت les briefings تاعهم jamais؟ كيفاش briefing؟ Briefing، اجتماع. Non. ما حضرتش كاع اجتماعات؟ Non، ما تحضرش. صح. اجتماعات كانوا ينداروا من الفوق تما. حنا على بالك ثاني بلي انا كي حنبث الفيديو هذا قادر يدير وين يتحل تحقيق. عليه، قلت لي راني قابل وكل. Ouais. صح. قلت لي بلي ماكش حاب توري وجهك على جال يماك، ما تخلعش يماك. هكذا قلت لي. Exactement. ماكش خايف حاجه؟ على واش نخاف؟ ما حباش ما يديروا لك. Normal، الموت واحده. ماكش خايف منه؟ وما كي نموت نموت مهني. اثر عليك الامر هذا نفسيا؟ اثر عليا، c'est que واحد الشهر ما قدرتش نرقد à l'aise. والو؟ والو. غطك عمرك؟ غاطينا بزاف عمري. كاين بزاف صواولة الداخل. كانوا. كاين واحد وليد بوزريعه ثاني جاني قصر لي نفس القصر هكذا. ربي يجيب الخير لبلادنا. ماشي، دوك نقول لك، دوك انا فاهمك واش كان exactement. ما شكيتش واحد اللي جا تما الداخل جاها شغل يكره بلادو، parce que شفت انا عباد الداخل نهار كنا نشوفوا les vidéos تاع المظاهرات كانوا يبكيو، صح كانوا يبكيو تما. هاديش تابعين عباد يبكوا يبكوا هكذا، يخدم في هذيك خدمة والدمعة طيح من عينه. علاش؟ كان ما قتلوش الشر اقسم بالله ما يجيها لتما. سينيتو على l'engagement de confidentialité؟ اه. سينيتو على؟ اه، سينيت. قولوا فيه بلي ما تهضروش كاع على la mission تاعكم. اه. انا حن نطلب من الاستاذ حسن براهمي محامي، هو اللي حيتبع هذا الامر وحيتبعه معك، وغدوه الصباح سي نروحوا نرفعوا دعوه قضائية وشكوى، لانه le fait انه كاينه خليه الهدف تاعها انها تسب الناس. انت شكون كان يخلصك؟ هاي نبداو من هنا. انا ما خلصتش، انا ما خلصتش. علاش ما خلصتش؟ انا علاش ما خلصت؟ parce que كي دارت للداخل قال لك ما تخلصش. اه، تسمى كانوا دايرين ثاني عليكم شواكه، ما يخدموكم خدمة الرخص ويزيدوا يديروا عليكم شواكه. انا ما خلصت parce que دارت للداخل. ما خلصتش؟ ما خلصوش خلصت. عليك. ما خلصتش كاع. صح، شكون donc انت كي تكون و la preuve، ال numéro اللي عطيته لك في la page تاعك نعيط له ما يريبونديليش. ال numéro هذاك حنا نشروه. اي والله. وهذا هو ال numéro اللي قلت لي بلي كان responsable عليك. هذا responsable. هذه اللي مخلوقة. فوق ال responsable اللي كانت عليا. هذه مخلوقه؟ هذه مراة. مراة، صح. الفيلا اللي كنتو فيها على بالك تعمل ما على بالك؟ ما على باليش. صح. على بالك شكون كان مخدمك ولا ما على بالك؟ واش كنت فاهم شكون هو مخدمك؟ ما على بالنا شكون كان مخدمنا، mais على بالنا normalement كان على بالنا بلي كان عليه حداد كان حاط فيها دراهم ينباسهم الداخل par كان exemple. عندكم matériel؟ كان matériel اللي- بها مش ماركه؟ c'est du HP. HP، حنا كان عندنا les HP. ما فهمتش. HP، la marque HP. Les PC HP؟ اه، وشنو c'est des PC bureautiques ماشي des portables. Les PC bureau. اه، وكانوا فيها الايامات الاولين كنا نخدموا ب la 4G تاع موبيليس. اه، كانت ثلاثة ما دخلوها لكمش ولا شنو؟ Non، كانوا يخدموا ب les 4G تاع موبيليس. C'est des puces normal، ب la clé تاعها تتبرونشا ال PC تخدم بها normal، ومن بعد من تما بدلو جابوا اوريدو. ومن بعد وليتو ب la 4G اوريدو. اي والله. المقر تاعهم تعرفوا وين؟ نعرف المقر. باين كنت تخدم فيه. آه. صح، تسمى الشكوى تقدمها؟ انا نقدم الشكوى. انا غدوه ان شاء الله حنروح نقدموا الشكوى تاعنا عند واحد من قضاة التحقيق اللي نشوفوا باللي فحل وراجل، هو قاضي تحقيق الغرفة الخامسة في محكمة عبار رمضان. راك معايا؟ روحوا قدموا الشكوى تاعنا ثم وان شاء الله تحرك القضية. رقم هاتف المسؤولة هذه تاعك رقم خاص ماشي تاع المؤسسه؟ Normalement رقم الخاص تاعها. حنا نتمناو من خاوتنا اللي يعرفوا هذه المخلوقه هذه اللي كانت هي اللي كانت تعطيكم تعليمات واش ديروا واش ما ديروش، شكون تسابوا واش تسابوا واش تقول. Exactement. صح. العربي زيتوت كنتو تهاجموها ما كنتوش تهاجموها؟ Non، قلت لك les pages اللي كانوا vraiment ديالك، امير ديزاد، لطفي ديكا، deux trois، viva l'Algérie، radio trottoir، المنشار، هادو les pages اللي كانوا vraiment. هادو اللي كانوا عندك، وكانوا des pages واحد اخرين عند واحد اخرين. Par exemple كيما حنا beaucoup plus c'était les pages بالعربيه. تسمى باش نفهم. تسمى المنشور بالعربية وكانوا 50 واحد قال par exemple يديروا 10 ويعطوهم 6 les pages، 10 واحد اخرين 6. لا، تبعوا كاع les pages. اه، كاع تبعوا كاع. اه، كاع نتبعوا les pages. رشيد نكاز قلت لي ثاني كنتوا تهاجموا فيه. اه، كنا نهاجموا فيه، كنا نتبعوا بزاف les lives تاعو تاني، واش كان يهضر واش كان يدير. وكي زعما انا نكون نهضر، رشيد يكون يهضر في live، انت واش دير؟ تكتب واش قال؟ نبدا نسمع ال live تاعك حتى يخلص وندير le résumé تاعي. اه، دير résumé وتقدموا له. او يدير. بصح هذا عمل مخابرات يا بري، ما كاش خدمة هكذا، هذه خدمة المخابرات. لا، كانوا يقولوا لنا ديروها. وانت كنت ديرها؟ اه، كنا نديروها. وباش كنت تكتب ال résumé؟ bah كنت نكتب العربية normal. normal. اه. درجه ولا عربية فصحى؟ اه، العربية فصحى. يا خويا، احنا خاوتنا غدوه ان شاء الله نروحوا الغرفة الخامسه، المحكمة تاع بان رمضان، ونصوروا لكم ثاني من الداخل باش تكون المعلومة fiable. كي يكونوا طالعين الغرفة الخامسة حنحاولوا نصوروا لكم المحاميين كي يكونوا داخلين مع خونا. خونا، انا اليوم عندي اسمك، عندي لقبك، عندي صورتك. انا حننشر الفيديو هذا، انت مسؤول على كل الكلام اللي قلته. انا مسؤول على كلامي. صح، في حاله وين غدوه ان شاء الله ما جيتش باش تقدم شكوى، حنكون مجبر اني نخرج اسمك parce que انا ما نجي. نكذبش عليك. انا مادام جيت هضرت معاك انت تما. لا، انا خلاص. برك détail technique، زعما شغل هذه باش نعطيك حقك، نعطيك واش نقدر وحقي. انا قلت لك انا ما عنديش تاع ندور على كلامي. كاش كلمة واحدة انا أخرى تقولها نكمل. لي؟ انا واش راني حابب نقول لك، ما la preuve اللي خلاتني نخرج منها تما تاني، c'est que كانوا حابين انا ن commenter لك في la page تاعك. واش وما ت commenter؟ حبيتش. واش ت commenter لي؟ واش ن commenter، c'est que زعما هذيك تاع انت راك تهضر n'importe quoi، انت حاب تخلط البلاد، تاع ما عندك حتى صلاحه في هذا الشيء، انت اعلامي تريح اعلامي وخلاص. واش دخلك في الشيء هذا؟ هما كانوا يقولوا لك هكا باش زعما c'est influencer عباد واحد اخرين يتبعوا في هذاك ال système تاعك. هو شوف، le système اللي خدمتو به هو c'est le même système اللي خدموا به بزاف عباد وبزاف مؤسسات، هو le même système اللي خدموا به la campagne تاع les élections تاع ترامب، هو ال même système اللي خدموا به les élections في فرنسا تاع ماكرون، شغل t'influencer الناس. هو le système هذا كاين اللي يقبلوا، كاين اللي يرفضوا، ولكن الحاجة اللي ماهيش مقبولة في خدمتكم كانت انكم تسبوا الناس، انكم تطيحوا الناس، انكم تهضروا على شرف الناس، انك تروح تجبد مرت الناس، تهضر على مرتي ولا تهضر على مرت فلان ولا تروح تسوق حوايج مش ملاح. هذا هو الامر اللي مش مقبول. حنا حنمشيو في l'enquête تاعنا directement. انا غدوه ان شاء الله الصباح حنتوجهوا كيف كيف، نروحوا للمحكمة تاع بان رمضان، المحكمة تاع بان رمضان، للغرفه الخامسه، ونقدموا شكوى بوجود زوج محاميين. تدخل هي الشكوى تقدم عند وكيل الجمهورية en principe. عيط لي المحامي لو معنا، عيط لي المحامي لو معنا. هي en principe الشكوى تقدم عند وكيل الجمهوريه، ماشي قاضي التحقيق، ولكن احنا نروحوا نقدموا الشكوى. وهذا الشيء علاش رانا رايحين نديروه؟ ما راناش رايحين نديروه باش نصفيو حسابات شخصية ولا كذا، ولكن باش نفتحوا الملف هذا، لانه مؤسساتنا الامنيه، وهذه مؤسسة المخابرات الخرداويه اللي في اصلها انها تروح تبحث، لانه العمل اللي درتوه انتم كان قادر يخرب بلاد.